Wydadnation.com. العزمه ديال الوداد فغنبقاو ديما نقولوها، فعزمه اللي دخلنا لها عكرم، سي عكرم. من هذا المنبر هذا كنقولوا العكرم يمشي في حاله. في 6 سنوات ما كاين حتى حاجة، لقب واحد في ظرف 6 سنوات يمكن نبقاو نقولوا ديما. كنعرفوا واش كيجري في الكواليس، صافي راه ولينا عارفين كلشي، عارفين بان منخرطين، كاين واحد التأييد من طرف عكرم. فاليوم كنقولوا السي عكرم راه ما درتي والو للوداد، ما درتي والو، لقب واحد في 6 سنوات راه حصيله ضعيفة، 50 مليار ضعيفة وخسر 50 مليار يعني فهمتي. فمن الافضل يمشي، كاينين الناس اللي غيوجهوا الوداد للامام. فحنا تسيير فاشل، كلشي فاشل، فما غنبقاوش كل عام غنقولوا غنغيروا، ما كاينش les adhérents، ولينا كنعرفوهم، ولينا عارفين كلشي، ماشي قضية مكتب ولا. فالمكتب خاصو يمشي، والمدرب خاصو يمشي، والرئيس خاصو يمشي، وباغيين فريق بطموح جديد. السنة المقبلة، هاد السنة مشات، انا ماشي مشكل، هاد السنة مشات، السنة المقبلة حنا لاعبين على الكاس على الاندية، ما نبقاوش كل عام غنبقاو غادي بهذا السير الفاشل من هذا الشخص هذا. فمشي بعد منا، راه خادك عطاتو الوداد اكثر من عطاه هو، عطاتو الوداد اكثر من اللي عطاتو هو، ما عطانا والو. قال لك انا جيت غيرت في الوداد، باش غيرتي فيها؟ مركز التكوين درتو جميعه، اللعابه هما، اش غيرتي؟ ماذا غيرتها؟ ملي يجي يقول لنا من عندهم، هو شكون هو؟ الشمكاره مريقيه، ما كاينينش الشمكاره، جمهور الوداد جمهور حضاري، الجمهور يبقى حضاري، حنا ماشي شمكاره. لان باش يجي بدا يقول لنا شمكاره وخوانا وهادي ما نقبلوش منه، ما يمشي. الله يرحم له الوالدين بعد منه، كاينين ناس كبار، الوداد عندها ناس تخلقت من اجل المقاومة، الوداد بزاف عليه، بزاف كثيرة، فمن الافضل يمشي ويخلي الناس الوداد في ايادي امنه. السي اكرم سير في حالك، من الاحسن ان اضعف مكتب واضعف ناس شفناهم في الوداد، من الاحسن سيروا في حالكم، عطيونا اتساع. الا كنا كنهضروا على مكوار بالمكتب ديالو القديم، نذكرهم لك واحد بواحد اللي كانوا هازين الوداد وكانوا كيضربوا الحساب الوداد، اللي ولات الوداد اي وقت بغاو يلعبوها الجامعة وانت كتمثل الوداد، واي ماتش بغاو يحولونا بحال البيض. اضعف فريق دابا كيلعبوا به هو الوداد. جات الجيش بغات تلعب، درتي لهم الحل، لعبنا في الحسيمه باش توقف الحسيمه بوحدها، توقفت معنا الوداد. جات الرجاء لعبات في ال terrain في الرباط وتهرسوا، هما اللي استقبلونا في la coupe، وتوقفات الوداد، وقفونا في ال terrain الجمهور ديال الوداد. وعاد زيد المشاكل ديال كل مرة حتى كنكونوا غاديين وديروا مشاكل نتوما اللي سبب هادشي كله. اللهم اعطيونا اتساع. بعدوا من الوداد بركة، بعدوا من الوداد، الله يجعل البركة. قضيتوا الاغراض ديالكم، وصلتوا فين بغيتوا، وسيروا في حالكم، خليو الناس تخدم. الا ما قدرتوش تزيدوا، زيدوا في حالكم، اعطيونا اتساع، ما نبقاوش حنا جالسين كل مرة، كل عام 5 سنين هادي وحنا كنعانيو، ولا 8 سنين، كل عام كنتموا غاديين حتى نقولوا حنا دينا البطولة وتعاود تردونا نبداو à zéro. سيروا الله يعاونكم، عطيونا اتساع، عطيو الوداد اتساع. راه الناس الوداد بماليها، الناس اللي ماتوا وضحاو وداروا كل ما في جهدهم باش وصلوا لهذا الشيء هذا. احتجوا على السياسة ديال الفريق، على السي اكرم، بغينا يمشي في حاله لان طول المدة ديالو سالات، بغينا شي رئيس اخر جديد يجي باش الفريق يزيد لقدام. ولكن دابا كنطلبوا منه حاجة واحدة. Stop! هذا كلام كنقولوا عليه. سالينا عيينا صافي 6 سنين ما عطيتي والو. سالينا كنتمناو على ان الحد الجاي، كنتمناو على ان الحد الجاي اي واحد كيعرف شي واحد يجيبو معاه. WydadNation.com.